بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكل متابع ومتابعة قناة الأستاذ خالد النجار على اليوتيوب. كنتمنى تكونوا بخير وعلى ألف خير. دائما مع لي كور ديال لو موديل الكتروسينيتيك ولا سيركوي الكتريك، شابيتر ديال تيوريم جينيرو. اليوم ان شاء الله نقدم لكم لا كوريكسيون ديال ليكزيرسيس 2 في لا بارتي ديال تيوريم 2020. هاد ليكزيرسيس كيقول سوا لو سيركوي الكتريك سويفون، هذا هو لو سيركوي اللي كتكون من دو جينيراتور طونسيون ثم دي ريزيستانس. كالكولي et indiquer le sens, c'est-à-dire qu'il y a le sens du courant qui circule dans chaque résistance. ثم vérifier, la deuxième question, vérifier la loi d'In. Et bien sûr, on a les données E1, E2, R1, et R2, R3, R4 et R5. قبل ما نمروا لا كوليكسيون ديتاي ما تنساوش تابوناو في القناه ديالنا ناجي سيونس، تابعونا في الفيسبوك بروف ناجي خالد. على بركه الله ناخذ لو سيركوي ديالنا، هذا هو لو سيركوي وهذا. دونك هذا لو سيركوي est équivalent باش نرسمو على شكل السيركوي 2000 اللي كنعرفو باش يبان لنا لي برونش كي سون باراليل. غناخد لو ميم سيركوي وغنشونجي لا بوزيسيون ديال هاد لي ريزيستانس. دونك هاد لا ريزيستانس بيان سور كاينه في هاد لا برونش، ممكن نجيبو وحده جينيراتور كما شفنا في التمرين السابق. دونك هذه هي لا ريزيستانس R1، ثم لا ريزيستانس R2 كاينه في هاد برونش، يعني ممكن نحولها عند جينيراتور E2. Donc, maintenant, bien, les branches, toutes les branches sont parallèles. Donc, ممكن نكتبوا bien la tension au bord ديال deux points. ناخذ واحد le point A ici, voilà le point B. شفنا bien théorème de Millman, il permet de d'écrire la différence de potentiel VA moins VB. قلنا اللي كتساوي en général la somme ديال EI ديال les forces électromotrices ديال générateur sur RI sur la somme ديال 1 sur RI. هذا هو التيوريم. دونك هذا هو VA moins VB، هو la tension VA moins VB. إلا طبقنا التيوريم غنحصلو على VA moins VB égal. دونك بالنسبة لينا أنا جينيراتور اللي هي VA toujours moins VB، كنلاحظو بأن E1 la tension E1 في نفس السونس ديال VA moins VB. Donc, on dirait E1 sur la résistance R1. بالنسبة la résistance R2 de la branche ما فيهاش générateur, donc on dirait en 0 plus R2, donc c'est 0. Donc l'autre c'est 0, l'autre branche c'est 0. Regardez de la branche. لاحظوا la tension toujours VA moins VB elle est VA moins VB. بالنسبة la force électromotrice de la tension à la sens opposé, donc on dirait un moins E2 sur R2. donc on a le moins لأن قلنا هاد la tension ديال E2 في le sens opposé ديال VA moins VB sur la somme ديال 1 sur R1 plus 1 sur هنا ما ننساوش 1 sur R2 plus 1 sur R3 plus هنا ما ننساوش R3 R4 R5 plus 1 sur R4 plus 1 sur R5. الآن غناخدو لي دوني ديال ليكزيرسيس. كنلاحظوا بان هنا ما غاديش نديرو موديفيكاسيون لان عندنا او اون فولت او2 اون فولت ثم لي ريزيستانس كلهم اون كيلو اوم دونك نحسبوا ديريكتومون. دونك في ا موان في بي ولا يو ا بي سي لا ميم شوز، نكتبوا ديريكتومون يو ا بي تيغال او 1 اللي هي 10 sur R1 اللي هي 1 moins E2 اللي هي 5 sur R2 اللي هي toujours 1 sur 1 sur R1 هي 1 sur 1 plus 1 sur R2 اللي هي 1 sur 1 plus 1 sur R3 اللي هي 1 sur 1,5 plus 1 sur 1,5 plus 1 sur 1,5. كتعطينا ديريكتومون هنا 10 moins 5 غتعطينا 5 ثم هنا 1 plus 1 هي 2 وهنا غتعطينا 3 sur 1,5. ممكن نحسبو ديريكتومون بالكالكولاتريس غنلقاو بان يو ا بي est égal par calculatrice j'ai trouvé 1,25 والunité غتكون هي فولت، هذه هي يو ا بي. Maintenant prenons le schéma اللي عندنا لو سيركوي ولا لو مونتاج ديالنا وغناخدو لي كورون اربيترير، لو سونس ديالهم غيكون اربيترير. ناخدو باغ اكزومبل هذا هو
I1 de la branche. On a I2 de la branche. On a I3 par exemple. I4. ثم I5. On a le point A ou le point B. Donc la tension UAB يالي. La tension UAB. هي لا تونسيون يو اب بي دائما اللي كتساوي لنا كونسونت لان لا تونسيون يو اب بي هي نفس لا تونسيون ici في هاد لا برونش ونفس لا تونسيون الا خديت هاد لا ريزيستونس دونك من الاحسن ناخذ الشكل اللي خدينا سابقا يعني جو موديفي هاد لا فيغور غناخذو اللي هي لا ريزيستونس R2 دونك لو كورون I2 غيكون هو هذا I2 دو ميم ici غناخذو هاد لا ريزيستونس نحولوها لحدا الجينيراتور دونك هذه هي لا ريزيستونس هذه هي R1 وخديت لو كورون هو هذا قلناه اللي هو I1 دونك هاد لا طونسيون راه هي هادي دونك يو ا بي بالنسبه لهاد لا برونش دونك يو ا بي هذا هو لو بوين A وهذا هو لو بوين B لان عندنا نفس لو بوين هنا لان مكاينش لي ديبول دونك إيتيغال هاد السهم إيتيغال لا سوم ديال هاد لي دو فلاش هذا نسميوه مثلا U1 دونك يو ا بي إيتيغال U1 بلس U1 إلا استعملنا لا لوا دوم لاحظوا بأن هاد لي دو سونس ديال U1 مع I1 عندهم نفس لو سونس دونك غنديرو U1 وغنديرو موان دونك إلا كانت لا ريزيستونس بالنسبة للريسبتور إلا عندهم لا طونسيون مع لو كورون عندهم لو ميم سونس كنديرو ان موان R1 I1 هذه هي UAB donc on peut calculer I1 donc I1 غنردوها à l'autre côté c'est E1 moins UAB sur R1 ونديرو application numérique donc I1 est égal E1 راه ديجا كتبنا E1 هي 10 فولت 10 moins UAB est 1,25 sur R1 اللي هي là j'en ai les données R1 il y a 1 kilo 1 انا غنضربو في 10 على puissance 3 باش نحولوه لأوم ولا غنحسبو en ملي امبير ديريكتومون دونك باغ كالكولاتريس غنلقاو بان I1 est égal لقيت 8,75 فقط هاد 10 موان 1,25 على 1 نضربها في 10 على puissance moins 3 ampères ولا ممكن نكتبوه ديريكتومون en ملي امبير 1 égale 8,75 ملي ampères. Maintenant pour I3 c'est simple, la calculade I3 غنستعملو pour I3 غنستعملو directement la relation loi d'Ohm donc loi d'Ohm وهنا عندهم sens هذه هي UAB donc هذا هو لو بوين A اللي غنخدمو به وهذا هو لو بوين B la flèche ديال لا طونسيون هي هادي كاينه في لو سونس اوبوزي ل I3 دونك غنلقاو بان UAB كتساوي R3 I3 دونك I3 كتساوي UAB sur R3 وغنديرو ابليكاسيون نيميريك غنلقاو بان I3 كتساوي UAB هي 1,25 sur R3 غنرجعو لي دوني R3 هي 1,5 كيلو اوم دونك كنحصلو على ريزولطا en ملي امبير ديريكتومون 1,5 كيلو اوم دونك I3 est égal لقيت تقريبا 0,83 ملي امبير هذه هي I3 دونك بالنسبه ل I4 نفس الشيء و I5 نفس الشيء غنقسمو ديريكتومون على ريزيستونس R4 وهي R5 دونك I4 est égal UAB sur R4 و R4 مع R5 راه متساويين واقيلا دونك R4 دونك نفس لا فالور دونك ديريكتومون غنلقاو نفس ريزولطا I4 est égal I5 est égal UAB sur R5 اللي هي 1,25 مقسومة على 1,5 اللي هي 0,83
ملي نفس لو ريزولتا ديال اي 3 دونك هنا راه كتساوي اي 3 بقى لينا كالكولي هاد اي 2 اللي درتو في هاد لو سونس من لو با فيغ لو رو دونك لا طونسيون يو ا بي راه نفس لا طونسيون ا شاك فوا دونك هذا هو لو بوين ا وهذا لو بوين بي دونك يو ا بي كيساوي هاد لا طونسيون موان هاد لا طونسيون موان او 2 و موان لا طونسيون لا هاد لا طونسيون غنسميو يو 2 دونك موان يو 2 اللي هنا في لو سونس اوبوزي ديال هاد الفيكتور ديال هاد فلاش موان او 2 بلس يو 2 دونك يو ا بي قلنا كتساوي موان او 2 بلس يو 2 نرجعو الان للشكل باش نستخرجو يو 2 كتلاحظوا بان يو 2 مع لو سونس ديال لو كورون في لو ميم سونس دونك لا لوا دوم كنزيدو ان موان on multiplie par un moins donc c'est égal moins E2 moins R2 I2 هذا هي UAB donc نستخرجو I2 يعني هذا غنردو لوطخ كوتي هي غتساوي moins E2 ثم UAB غنردوها لوطخ كوتي هي moins UAB sur R2 donc I2 est égal moins E2 là j'en ai les données directement les données E2 il y a 5 volts il y a moins 5 moins 1,25 و R2 راه هي R1 اللي هي 1 كيلو اوم دونك غنلقاو لا فالور 1 فوا 10 بويسونس 3 باش نحولو لامبير ولا نديرو الريزولتا ديريكتومون اون ميلي امبير دونك I2 est égal moins 6,25 ملي امبير كنلاحظوا بان هاد لا فالور اللي نيجاتيف دونك لو سونس بوزيتيف ديال لو كورون نورمالمون في لو سيركوي بيان سور غيكون هذا هو لو سونس ريال ديال I2 maintenant la deuxième question vérifie la loi du nœud la loi du nœud في le point A لاحظوا les courants entrants il y a I1 ou le courant entrant I2 il خدينا la valeur négative donc غنخدمو directement بلا valeur négative donc كنحيدو هاد لا فلاش و لي courants sortants il y a I3 I4 I5 اللي خارجين من هاد نو لو بوين A دونك خصنا نديرو I1 بلس I2 خصها تعطينا كتساوي I3 بلس I4 بلس I5 دونك هذه هي اللوا دي نو دوزيامون vérification ديال loi du nœud OA غناخدو لا فيغور دونك لا لوا دي نو قلنا لي كورون انترون هما I1 بلس I2 لان لي فليش فيغ 1 لاحظوا I2 هي هادي هي I2 ونفس الشيء بالنسبه ل I1 دونك I1 بلس I2 راه كتساوي لي كورون سورتون هي I3 بلس I4 plus I5. Donc, à vérifier de la relation, bien sûr. Donc, les courants entrants. Donc, les courants sortants. Donc, on a I1 plus I2 est égal. I1, on a trouvé I1 et là, j'en ai I1, l'ilqina I1 il y a 8,75 ou I2 l'ilqina fad le sens bien sûr il y a moins 6,25 moins 6,25 كتساوي تقريبا لقيت 2,5 ملي امبير الان غنحسبوا I3 plus I4 plus I5 كتساوي I3 مع I4 مع I5 كتساوي 0,83 كلهم دونك هي 3 دونك 0,83 بلس 0,83 بلس 0,83 اللي هي 3 فوا 0,83 اللي كتساوي ابوبخي إلا حسبنا دونك I3 بلس I4 بلس I5 كتساوي تقريبا 2,49 اللي كتساوي تقريبا 2,5 ملي امبير دونك I1 plus I2
égale I3 plus I4 plus I5. وغنقولوا بأن la loi des nœuds est vérifiée. وبعد غنكون وصلنا لنهاية الفيديو. كان معكم الأستاذ خالد ناجي، كنتمنى يكون هادشي واضح وبسيط، وإلى فيديو مقبل إن شاء الله. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.